السلام عليكم ورحمة الله. من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا من نجاح لنجاح. نجحنا النهارده مع الأستاذ أمير. أستاذ أمير يعني ما رضيش نصوره قبل ما نشيل الدعامة. ليه؟ تعبان ومناخيري مسدودة ومش قادر ولا وما بنامش. شلت له الدعامة من يعني انا من دقيقة. بصراحه يعني بشكر ربنا ان في ناس يعني محترمه زي حضرتك، ربنا يكرمك. وبتراعي ضميرها وبتراعي ربنا في شغلتها. انا كنت قبل العمليه من اسبوع بالظبط، كان بقالي شهرين 3 انقطاع نفس، رياله تامه وانا نايم، بنام وانا قاعد، مش عارف اكل الاكل، بتنفس من بقي، فمش عارف اكل من بقي ولا اكل ولا اتنفس من مناخيري، قطاع نفس تام. لما جيت لحضرتك وقلت لي احنا محتاجين العمليه نعملها، انا اول مره اخد نفسي مثلا من 10 سنين زي الناس. النهارده من 5 دقايق بس. 5 دقايق تضحك. والله يعني دي سعاده الواحد، يعني هي نعمه الواحد طول ما هو عنده مش حاسس بيها. اول ما بيفقدها فعلا النعمه دي بتحس بيها، ان انت مش قادر تاخد نفسك. ده فضل من الله. 10 سنين ما بتاخدش نفس؟ اكتر. انا الحاجز الانفي ده مكسور عندي من زمن، اكتر من 15 سنه. انت عندك ما كانش عندك حاجز انفي بس، ده انت كان عندك مشوار طويل. شويه الحاجات اللي طلعوا دول انا مش مصدق. نص كيلو طلعناه منك. والله يا دكتور انا مش عارف اقول لك ايه بجد، يعني انا يعني شكر وتقدير لحضرتك بجد. ربنا يكرمك. انا ما يهمنيش اكتر من انت تبقى كويس، الحمد لله، وان انت تحس ان في فرق ما بين قبل العمليه وبعد العمليه. هي دي الحاجه اللي احنا بنعمل عشانها العمليه. الحمد لله. انت ما كنتش عايز تتصور قبل ما تشيل الدعامه؟ الدعامه ما كنتش لسه عارف اخد نفسي. يعني انا لكن انت لما شلنا الدعامه وخدت نفسك الاكسجين الدنيا يعني الدنيا اتغيرت بالنسبه لك تماما. حتى نفسيتك احسن بكتير. نفسيتك عايزه تتصور، وقلت لي ما عنديش مشكله. دي حاجه طبعا عشان يعني اقول لاي حد انه خايف مثلا انه يعمل العمليه او يركب الدعامه، انا كنت مستصعب الموضوع جدا. بس بعد الدعامه احنا بنشيلها تعبتك ولا الهواء ولا اي حاجه خالص، ولا لو بنف هتتعب اكتر. الدعامه ولا بسم الله ما شاء الله. بس انا عايز اقول لحد والله نصيحه بجد، يعني اي حد بيفكر انه يعمل عمليه تجيب انفيه او غضاريف ما يخافش. العمليه ما فيهاش اي حاجه، والناس هنا في المركز كلهم ناس طيبين ومحترمين وبشوشين جدا، وطبعا بقياده الدكتور. يعني احنا كلامك حلو جدا يا استاذ امير، وحاجه دي حاجه تشرفنا جدا. الاستاذ امير الحقيقه عشان نبقى عارفين هو كان عنده ايه، كان عنده مشكله في الحاجز الانفي فظيعه، كسر قافل له الحاجز الانفي تماما ناحيه الشمال، وكان عنده غضاريف اتعملت له بالشيفر طبعا، عشان كده الدنيا عنده فتحت تماما. كان عنده اللوز، كان عنده سقف الحلق كان عندك اللسان متضخم في الجزء الخلفي بتاعه. كل الكلام ده اتعمل، عشان كده مجرى التنفس بفضل ربنا مفيش نقطة فيه إلا لما بتتكشف عليها ويتعمل عليها منظار وبيتعمل لها الجراحة بالجهاز المناسب ليها، والنتيجة قدام. ربنا يبارك فيك يا رب، ومن نجاح لنجاح. مبسوط بجد. مبسوط جدا طبعا. الحمد لله. صوتك اتغير شوية. انا ما يهمنيش الصوت قد ما يهمني النفس. النفس كان اهم حاجه. الحمد لله على الحق. الحمد لله على سلامتك يا استاذ امير. واحنا على فكره احنا ما بنعملش اكتر من اللي ربنا بيقدرنا عليه، انما فضل ربنا هو وشفاء ربنا هو يعني اللي احنا بنأمل وبنطمع فيه دايما، ان ربنا يبقى يعني ايه بينزل شفاء علينا على ايدينا ان شاء الله. الحمد لله على سلامتك والله. وانا سعيد ومبسوط وكانها اول حاله. يعني انا سعيد كاني اول حاله عملتها في حياتي، وسعيد بيك جدا جدا جدا. انا سعيد بمعرفه شخصيه محترمه زي حضرتك. ربنا يكرمك. الحمد لله على سلامتك يا استاذ امير. وهذا فضل من الله زي ما بنقول، ومنا وفضل علينا. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.